كسر الصليب الكلاب. الله اكبر. هذه طيح. الله اكبر. يا اخوي يا اخوي اهدى اهدى شوية نبدو في هذا بعد ننزلوا عليه هذا اسهل حاجة خلينا هذا قبر الصليب فكوا فيه يا شاب اسمع يا شاب ما تسمع الشباب بدي يقولكم مشوار خلينا بغير تعال شوف العلامه اللي عليها تعال قدام في حتى كتيبه اسرائيليه من لغة عبريه نتيجه ايوه كسره بالجنبه يا تيجي ابدا فيه من لوطه يا رفتك منها كسر الشقه سوي كسر ايوه ترى تبزغ واحد بس جنني هذا شكل أرضي والدين باش يطيح والله راجك يا كلاب ما في نهي عام انك تمشي عينك ردي على الاخوه راه يطيح يا شباب لا الاحتياط واجب اصلا يا واقفه في الزاويه الله اكبر الله اكبر